صباح الخير صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا بديت لكم النهار. شوفوا من 7 تاع الصباح، شوفوا الحالة كيفاش تصبح. شوفوا هذا السي خاينه كان هنا البارح ما كملش تمارينه، هو رقد عيا ما قدش parce que عطاوه بزاف تاع الدروس. عاود صبحت على الصباح مقطعت له الورقة وقلت له عاود، مازال ما با. شوفوا ماكله لا الياغورت تاعه لا، مازال ما دار والو. انا هنا وجدت قهوتي، بصح ما نشربهاش دروك حتى يروحوا. هنا هاد المسمنه كانت بعثتها لي بنت خالتي بكثر خيرها. وهنايا الكاطو شوفوا واش بقى، صاي بقى غير déchets كما حنا نقولوا، غير هادو. شوفوا الشهوة راه قايسه. شوفوا هذه وراه حاطه كرطابها. شوفوا الحالة كيفاش تصبح، شوفوا تصبح تخلع. مالك كاع البيوت كيف كيف، كاع اي وحده راها تعاني وراها تقول انا داري كاع ما تتخملش وداري على العام مربله وانا كرهت وانا عييت وانا dégoûtée وانا مليت وانا خاطرش في وقت فات هذا تاني كنت نهضر هاد الهضرة، ودائما دائما نلعب دور الضحية، دائما انا المظلومة، انا المسكينة، انا اللي ما نقدش، انا. بصح نهار بدلت عقليتي وبدلت تخمامي وبدلت كيما قال بدلت كلش. قررت نوض على الصباح، توكلت على ربي وقلت يا ربي غادي نتبدل باذنك ونتبدل للاحسن ونبدل كاع العقلية اللي راني بيها. والله يا خواتاتي الحمد لله وليت اي حاجة تصرالي في حياتي نقول الحمد لله خير ليا، اي حاجة كش ما كانت تكون. هذه هي الزينات. شوفوا نزيد نخرجكم معايا، الحالة راه مربله زعما ما تقولوا لا هذه لا هذه، بصح الحمد لله بما انه كاين الصحة كلشي. الغسله الاولى درتها هي ديك غسله الزوجة، دوك العيال غادي نغسلهم لهم. شوفوا الماعين تاع العشاء مازالهم قاعدين. وهذه هي. سلام الزينات، سلام الاميرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا خواتاتي بعد ما وريتكم الحالة كيفاش صبحات، درت صينيتي الله الله نتاع القهوة، غادي نشرب خواتاتي ونتقهوى ونقعد راسي وندي وقتي الكامل في قهوتي. انا تاني نفسي عليا حق، وانا تاني نفسي مسكينه تستاهل. وهما كاع ولادك ولا راجلك ولا انتيا راكي تقلشيهم وانتيا كي تخملي لهم وانتي راكي ديري les efforts باش يفرحوا بيك، وانتي نفسك شكون؟ كل ما توقفيش معاها انتي وما تقابليهاش انتي وما تعطيهاش وقت الراحة انتي وتهلي فيها انتي، وكاش اللي يجي يطبطب عليك، كاش اللي يجي يمسح لك شعرك، ما كاش contraire. كاينين اللي يزيد يدهسك، وكاين غير اللي يزيد يحفس عليك، وكاين غير اللي يزيد يطيح لك ال moral. هذه هي الدنيا خواتاتي، وهذه هي كما قال لا مهرب، الواقع هذا هو. ما لا انا نقول لاختي ديري وقت لنفسك لعمرك. ال ménage انا صاي اتخذت قرار ménage نبقى ندير خطره في السيمانة، داك ال ménage العميق نتاع نرفد الزرابه ونحك الارض بالايزيس والجافيل ونعاود ندير الكريزيل وكاع. الايام اللي بقاو ن aspirer الزرابه sinon نكنس. هذه هي خاطر صحتي، واجباتكم، واجباتي هم. انني غلطه قلت لكم، خاطرش الصحة على حساب هالوقت اللي رانا فيه، وبدات تمشي وبدات تدير، رانا عادة في الثلاثينات عيينا، هيا نكملوا للربعين والخمسين. وانا نقول لاختي من هذا المنبر، الصحبة اواياكي والصحبه اواياكي و l'entourage اواياكي. اختي ضيقي الدائرة تاعك وعيشي، واودي عيشي وحدك راجلك ووليداتك، بلعي بابك. علاش عليك تجي تقولي لي انا اجتماعية، والسقلات اللي راكي تديهم صباح وحشية، والقيل والقال اللي راكي داخله فيه، والمعمعه الخاطيه اللي راكي مدخله روحك فيها، المشاكل، فلانه قالت، فلانه دارت، فلانه ما عندكش الوقت حتى باش تحكي راسك، النهار كامل وانتي في التليفون، النهار كامل وانتي في صوالح كاع ما حاجة باينة بلي ما تقدريش تخملي صوالحك، وحاجه باينة بلي ما تقدريش على ولادك، وحاجه باينة حنا رانا لاهين بولادنا، غيب ولادنا ودينا في رسالنا، ما راش عندنا الوقت. ايا وين حاسه؟ وهذاك المجمع تاع النساوين وكل شيء يدي الوقت، يدي الوقت. دير هذه هي اللي نقولها لك. قلت لك اختي الى مات، انا مدكن نكتب هنا قدامي، ما راني نهضر ونكوبي. قيمي روحك، قيمي نفسك، تهلي فيها، عطيها تاكل الحاجة العزيزة، لبسي لها الحاجة الشابة. البنات صوالح مقطعين قيسيهم، صوالح فيهم الجافيل قيسيهم. صوالح باليين قيسيهم. شحال ما كانت عندك الربله، شحال ما تبقاي تقولي ما نشريش راه عندي، بزاف عليا، الخزنة راها مقلفعه، الخزنة هذه. نهار اللي تحلي خزنتك وتجي تلبسي تلقيها ما كاش حاجة تصلح فيها. قيسي عليك زوج بدعيات، تلبسي وحده اليوم والاخرى راها في الخزنة، من بعد لبسي اللي في الخزنة هذيك غسليها وهي ماشية وتكوني تباني شابه وانيقه، خير من اللي يكون عندك العراره نتاع البدعيات وفتالي وحده فيهم ما تصلح. هذه هي بيجامات كذلك، كلشي ما تزيديش تلبسي المقطع اختي، ما تستاهليش انت المقطع والمبردع لا. وما راهاش تهضر معاك وحده bourgeoise ولا. انا تاني راجلي عامل يومي، كيفاه كيما قال كيما رجالكم، des fois يجيب 60,000، des fois يجيب 120,000، des fois يجيب 170، كل نهار وبركته. بصح شا هو انا وصلت واحد ال période البنات، باش كيما قال نجيكم التالي، وصلت واحد ال période يعني فاتت عليا درك، على بها قلت لكم قررت نتبدل. ال période هذيك صبروا نسقد ولادي ونعاود نولي معاكم. شوفوا هذه شارفه، شوفوا هذه تقرا في ال CEM، شوفوا طابليها، شوفوا انا خايتكم، شوفوا شو ستيلو، شوف هذه الشارفه هذه، ها هذا الشاوع راه هنا. شتي هيا تصوني، روحي الله يفتح والله يسهل، زيري روحك ما تحموش غير بلاصة وصاي. حفظوا كسموه، حفظوا فهموا دروسكم وكاع. هيا الزوجة شفتوهم، ان شاء الله ربي يحفظهم لي ويسخر فيهم. بلي كرطاب راه محلول، وها هو لا يا ما خيتي هذاك هو اللي قال عليه القلب. الله يسهل والله يفتح. خطيني من البناته، هي انتيا، هي روح نتايا كمل باش تروح، واه جمع في الطابله ولدي وكول. وهذاك بطبيعة الحال هو اللي راه داخل يصبح هاجر، يصبح على الصباح نايض. احمد رفد قشك، يصبح نايض على الصباح، مانيش عارفه علاش. تجمك بالعي كرطابك وصبري على خيك، غير دروك صونات عاد يتقهوى، كان يكتب قرايته. قلت لك اختي هذه هي، قيمي نفسك. وحده تقزيك اختي ما تزيديش تدوري بيها، تعلمي تاخذي موقف. انا مانيش نحرش فيك حاشا لله، كما قال راني عارفه بلي كبارات وواعيات وكاع، بصح هذاك دور الضحية اللي راكي تلعبيه خطيك منه. ديري في حسابك حاجة، انسان ما يرضاش عليك والله ما راه راضي عليك، وستني الرضا من عند ربي سبحانه. وما لعب طوفان اختي، العبد اختي الواد يحمل. استناي. هذا هو المشكل تاعنا، كاين بزاف نساء ضيعوا حياتهم، انهم حياتهم كاع هما يحوسوا يرضوا الناس، ودوك الناس ما يرضاهاوش. سبحان الله، ارضاء الناس غاية لا تدرك. اليوم راهم معاك مليحة، غدوه غير مش يا سيدي، غدوه على 10 دقائق ولا ديري كدن هكا ينساو كاع واش درتي الحاجة المليحه. هذه يقول لك ناس بكري لو كان ديري يديك ترديهم طيبي فوقهم، طيبي لهم اللحم فوق يديك ما يرضاوش يا الزينة. même هذه كيما قال الحقيقة رجالنا، و des fois شتو تقبضهم هذيك، يقبضهم هذاك الطكوك ويقبضهم هذاك الاخر، ينساو كاع واش انا دايرين. تقول لها راني عينه، يقول لك علاش واش راكي ديري ولا واش درتي ولا normal راكي كيفك كي نسا واش زعما تخصك حاجة ولا هكا قلت شي، ولا تقولي له هكذا يقول لك شوفي اللي تحتك ما تشوفيش غير اللي فوقك، وهي ماشية ماشي. هذا بني ادم واحد اخرين. هذا اللي نقدر نقوله لك. كنت باين نعطيكم مثل وتامنوا بلي كنت نوري لكم ولادي وكل شيء، صدقوني بالله لا راح لي من راسي. صاي مانيش نعقل انا صاي شرفت انا صاي. وتاني اختي تعلمي ماشي كل حاجة توقفي عليها. تعلمي انسان كي ياذيك ولا يقول لك كاش كلمة ولا يقول لك كاش حاجة، انت قوليها له سيدي تقدري face كانت عندك هذيك المواجهة، قوليها كلامك يدل عليك. ما كانتش عندك ما تقدريش تهضري وما تقدريش تقولي له، قوليها بينك بين روحك، خليه يهضر. كما قال لك لا تناقش واش الاي او ما تناقشاش خاطرش ما يفهمش. وزيد كل واحد كلامه يدل عليه. اللي تقول لك انت موسخه اودي هي راه باينة بلي الوسخ راه يخرج لها من الاعماق. اللي تقول لك انت ماشي شابه باينة بلي هي ما تشبه الوالو مسحه وراها تمشى. اللي تقول لك سمينه هي باينة بليها مشتاقة تسمن. اللي تقول لك رقيقه باينة بليها مشتاقة ترقاق وهي ماشي. انا نتمشى بهذا المبدا. اللي يقول لي بلي ولدك واعر نقول بلي راه متمني يكون ولده كيما ولدي. انا هكا ديما نقلبها للحاجة الايجابية خواتاتي، نقلبها للحاجة الايجابية. روحي انت وخرخشي لي في راسي ولا خربي فيا ولا والو، حتى ونرد ولا حتى وندير، بصح ماشي زعما نكون منرفيه ولا هكا ولا قاتش عندي واحد الردود افعال ça y est. اصلا دروك الناس. ولات éviter ني، ما ولاتش كيما قلت تحكك بيا ولا عليك بلا من، خاطرش عندي واحد ردة فعل. ما نقولكش انا من بكري هاك في الحق ندير ردود الافعال، بصح من دروك زدت. اذا انت تبغي اللي يقزيك قزي الناس. اذا انت ولا راها تسمع فيا كاش وحده عندها لسانها حار وتبغي تلعبها قافزه، نقول لك اذا انت تبغي اللي يقزيك اقزي الناس، هذه هي. اذا انت تبغي اللي يجرحك اجرحي الناس، اذا انت تبغي اللي يسبك سبي الناس. وخموا فيها البنات، انا نعطيكم كيما قال غير رؤوس اقلام وخلاص. وتعلموا خواتاتي هذاك اللي تقضوا وقتكم في التفيش والتكعرير واللايفات و les vidéos مانيش عارفه، روحي ديري حال بودكاست الله الله، اما على صلاتك، اما في دينك، اما مانيش عارفه، اما واستفادي خير ما تفيش والتكعرير. sinon راكي عيانه وفشلانه تشوفي هكا فيديوهات تاع تحفيز روتينات وكاع، بصح زعما هذاك التكعرير وكل شيء انا تسعفوني éviter وه. وهذه هي، كان هذا هو الفيديو تاعنا الاول تاع الصباح. دوك نوض نخمل ونطيب وكل شيء ونعاود ن partager مع خواتاتي. تهلاو لي في رواحكم وسلام.